عدنا مع الخريده هذه الزينة BM X1، X1 في الشباب وفي الشبوب وفي الهبوب. الله يبارك ما شاء الله. بصح غالية خاوتي، غالية بزاف هذه. هذه تقريبا خاوتي 800 مليون، 40 مليون مغربية و120 مليون تونسية، بزاف. بصح وشنو سنة الصنع ربي يعلم. دوكا نضربوا عليها طلع خاوتي. انا ما نحبش نصور اللي بزاف، نحب في هذا ال vlog حبيت نصور الفيديو واسمو السيارات اللي ما بين 200 مليون، 400، 300 هكذا. اللهم صل وسلم عليك يا رسول. المهم اليوم نهار شباب، وقلت والله غير نخرج نصور لخاوتي. 2019 على بيها 114,000 كيلومتر ماشية، ماشي ماشية بزاف. بنزين essence 231 PS automatique. هاي السعر بزاف غالية يا حبيبي، بصح هذه هي BM يا حبيبي، BM وزيد 2019. المهم صلوا على رسول الله، ضرب الله دعم خوك، ونصوتيو للسيارة اللي قدامها. صلوا على رسول الله.